الذرة ينشف ونشوف روعة الرسمة. حنة فلاش. في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه ويشهد الله على ما في هذه القصر اللي فيه الشيخ زايد. شوفوا حديقة، هذا كله، وتحت هناك في ال swimming pool والألعاب وكل شيء نفس ما وريتكم. هني فوق منطقة ال barbecue. okay، وهني يكون مفتوح الشلال. okay، فوق منطقة الباربيكيو، وهني قاعدة طبعا كل شيء. شوفوا هذه غرفة طعام، هذه كلها غرف، كلها كلها كلها، حتى اللي فوق هنا كلها غرف. وهني عاد هني هذه الصالة تطلع على الحديقة وتطلع على منطقة الباربيكيو. وهني تحت شنو في هني؟ حمام سباحة، swimming pool خاص لكم مع 3 حمامات. شوفوا قاعدة كاملة، المكان كامل private. شوفوا هذا برا، ندش داخل هني راح نلاقي ال swimming pool صب هذا full private. وهني يما غرفة الألعاب، التنس، البلياردو، baby foot، hockey. وهذا حمام، خليني أوريكم. هني عندكم جهاز مشي. هذا number 1 حمام، عزكم الله كامل حلو. وهذا حمام ثاني مع ال shower، كل شيء كامل. والأحلى من كل هذا بعد في ما له داعي تطلعون فوق، مثلا عندكم معازيم، عندكم ناس مالكم خلق تبون تروحون غرفكم، أسانسير هني خاص يوديكم لحد الغرفة مالتكم. كل شيء full private، المكان كله حقكم private، اللهم في البواب والشغالة اللي أصلا مع المكان تاخذونه، وكامل ال service كل شيء. يعني شنو service شيوخة؟ يعني حتى إن الثلاجة فيها مشروبات وفيها كل اللي يخطر ببالكم، خدمة فندقية 100%، وكل شيء private. وحتى إذا البواب أو الشغالة يعني ما تبونهم أو مو محتاجينهم، راح يكونون بمكانهم بالغرفة مالتهم، ما لهم شغل ولا شيء انتوا تسوونه، لأن المكان فعلا private ويهبل. شوفوا هذه كلها الحديقة، حلو private. شوفوا يعني عالية private، ما حد ما حد ما حد ما حد يقدر يشوفكم أصلا. بس وهني الغرف راح أوريكم بعدين واحدة واحدة، وريتكم أنا إياها بس راح أوريكم إن شاء الله تاني. إذا ودك تدخلين سكر بجسمك حيل بخاطرك، تدخلين سكر طبيعي mango slices. 1 2 3 أوبا. hi hello hello محمد الصغير زمالك. يلا نصعد الأسانسير وأقول لكم واحدة واحدة. Let's go. حنطق الدور. يلا راح نشوف واحدة واحدة الحين. بسم الله. المكان هذا وين؟ هذا المكان في الشيخ زايد في القاهرة. هذا باب الفيلا، sorry، القصر. شوفوا، هذا الوجه الأول، هذا الوجه الأول. خلونا ندش هناك، راح أوريكم من برا، بس أول شيء ندش أول. بسم الله، باب. خلوني أوريكم أول شيء. هذه الصالة، هذه الصالة الأولى. okay، ركزوا الحين بهذيلا واللي راح أوريكم إياه، بس خلينا نفتح ال lights أول. okay، الحين ركزوا معي. التفاصيل، الأشياء، هذه الأطلالة هني. خل أوريكم. أوبا. يطل هني على الباب. okay، وهناك يطل على الحديقة اللي هي هني. شوفوا هذه الحديقة أوه، تبارك الرحمن. يلا نكمل. هذه هي الحديقة، وهذيلا كلهم غرف وصالات حق القصر. okay، ركزوا، شوفوا. والحديقة ترى عالية، يعني مو مبين بالتصوير، بس الحديقة عالية بحيث شنو تبون تسوون، عندكم مناسبة، عندكم party، عندكم gathering، شنو تبون تسوونه تقدرون تسوونه، كل شيء private خاص لكم، بدل لا تروحون تحجزون suite بال Four Seasons ب 240 او 230 دينار، هني تسوون اللي تسوونه بس بقصر ارخص من ال Four Seasons نفسه. هني مكان الالعاب، صارت الالعاب، وهني مسموح اللي تبونه. المكان مكانكم، تاخذون راحتكم فيه، بدل لا تحجزون لكم suite بال Four Seasons ولا بالمادري وين، تيون القصر هذا وتاخذون راحتكم بالكامل مع service كامل حقكم، كل شيء. شوفوا، خل اوريكم اول شيء. طلعوا عالي ويفتح النفس. هني قلت لكم ال swimming pool، وهني غرفة الألعاب، وهني مكان الباربيكيو، في ترامبولين هني. وهني يا طويلين العمر الصالة الداخلية اللي كذلك تطل على الحديقة كاملة. قلت لكم على كيف كيفكم القصر، تاخذون راحتكم بالكامل وخد المكان فعلا جميل. هني عقب ما تدشون هذه الصالة الداخلية، شوفوا الصالة الداخلية، أنا دشيت من هناك. هذه القعدة هني، تلفزيون يطل على الحديقة، وشوفوا حتى الديكور راقي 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 راقي. تعالوا أوريكم هني يمين، هني المطبخ، وهذه الصالة، وهذه غرفة من الغرف. شوفوا هذه غرفة واحدة من الغرف الوايد. على أوبا، بسم الله. so هذه الصالة اللي أنا توني كنت فيها، وهذه غرفة من الغرف الوايد اللي في القصر. يا أخي حتى اللوحات تهبل، شوفوا الصور. يطل على الحديقة، شوفوها. وهني قلت لكم تروحون حق ال swimming pool وحق صالة الألعاب يم بعض، وهني تشغلون الشلال إذا أنتوا تبون ما تبون على راحتكم. تجيبون لكم الريوق هني، تكلمون الشغالة تسوي لكم اللي تسويه. وفي مفاجأة في الأخير. نطروا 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 هناك. تعالوا نروح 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 نروح. هبا غرفة الطعام كذلك. لا يا حبيبة قلبي، الحين أقول لك. أول شيء هذه غرفة الطعام اللي كذلك تطلع على الحديقة. حلو، ب245 دينار كويتي من غير الضريبة، وما تقدرين تبين اللي تبينه ولا تسوين اللي تسوينه ولا تسوين ازعاج ولا whatever. هني تقدرين تسوين ال party اللي تبينه، gathering، انت مع اهلك، انت مع رفيجاتك، اللي تبينه، اي مناسبه، private بالكامل. تبين تبين اطفال، عندك ال swimming pool هني، فاتحين اللي فات. عندك ال swimming pool هني، عندك هذا غرفة الألعاب هني. قصر كامل أقل من الليلة الواحدة اللي تاخذينها suite بال Four Seasons ب 200 دينار فقط. الجزء السفلي بروحه 6 غرف، منهم 3 ماستر. هذه واحدة من الغرف الماستر. وهني غرفة التبديل، وهذيلا كلهم كلها closet، كلها كبتات حق ملابسكم، عزكم الله، جواتيكم، حزمكم، جناتكم. وهني ال shutter تفتحونه وتسكرونه، وهني مراية كاملة تطالعوا نفسكم فيها. وهني عزكم الله الحمام مجهز بالكامل، بالجاكوزي، بكل شيء. اللي بقول لكم يا أن سعر الليلة الواحدة في القصر مع كامل الخدمات الفندقية والخدامة هيدي بوصل لكم. لحظة لحظة لحظة، هدي أعصابنا. وين يلا ها لا لا يلا جو. أليخاندرو يسدد المرمى. لحظة، It's mango time. الحين ندخل سكر طبيعي بجسمنا لأن أنا صراحة محتاجة سكر اليوم. So let's go. يا علا هني وعافية على قلبك مع عبد الله. حلو. عمري عليك بألف عافية، وفالك حق النتيجة الأقوى والأقوى والأقوى، لأن أنا معطيتكم إياه من نفسي. Good morning، صباح الخير. شيء الكل يحتاجه شنو؟ اللي راتبه ضعيف يستخرجوا له قرض، ربة المنزل يستخرجون لها قرض، راتب المرحوم أو المتوفي يستخرجوا له قرض، اللي عنده مشاكل بال black list يحلوا له إياها ويستخرجوا له قرض. حلو؟ والأهم من كل هذا إنه بطريقة مضمونة وشرعية 100%. ما تحاتون على الرقم هذا. If you wanna stay growing up with me, if you Let's go. مصر أم الدنيا. تعالوا نكتشف أحلى الأماكن. واحلى المعالم وتاريخ ام الدنيا اللي ما يخلص.